مرحبا مرحبا بالجميع. مرحبا مرحبا. أول like زهرة، حليمة، زينب، مرحبا بكم وألف ألف ألف مرحبا. يا البنات فيكم عافاكم لي j'aime اللي دخلات j'aime j'aime j'aime. اليوم ان شاء الله بغيت نفرح المتتبعات ديالي اخر ما كاين موديلات الذهب، موديلات اخر ما كاين، شي حاجة top top، شي حاجة غزاله بحالكم ان شاء الله غادي تفرحكم بزاف بزاف. يلا عافاكم لي j'aime، غنحط لكم جميع المعلومات ديالنا. الا خصاتكم اي حاجة ما عليكم تواصلوا معنا على رقم التواصل ديالنا، وكنليفريو اي مدينة فيما كنتي كنليفريوك. مرحبا والف الف مرحبا. مرحبا وصال، مرحبا ربي يخليك، مرحبا بكم حتى نتوما. تحياتي للجميع، تحية للمتتبعات، احلى متتبعات ديال شي وصال، مرحبا بكم والف مرحبا. اليوم اختي جبت لك شي موديلات، شي حاجة غزاله، موديلات اخر ما كاين، ولاول مرة غادي نبينهم ان شاء الله في هذا ال live الرائع. ان شاء الله غادي يعجبكم بزاف بزاف. البنات ايوا كي جاتكم البارح les stories ديال ماكاروني؟ البارح البنات كنت خارجه، ندير لكم épingler هاي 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 عاوتاني. اسمحوا لي كنقاد copie معاك توريه من تازا، حفظك الله، bon courage، ربي يخليك حبيبتي. توريه مرحبا بك والف الف مرحبا، ربي يخليكم. شكرا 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 على التعاليق الغزال، شكرا دائما كتبهرينا. شوفوا الحبيبات ديالي، راه نتوما اللي بصراحة كتقول لي وصال جيبي لنا جديد، ديما متعينا بالجديد، داكشي علاش دائما كنجيب لكم جديد، ما كنبقاش. راه نتوما اللي كتزعموني، نتوما اللي كتقولوا لي جيبي، نتوما اللي كتبغيو ال qualité، نتوما اللي كتبغيو الحاجة الزوينة، الحاجة اللي يعني راه نتوما داكشي اللي كنجيب. راه ملي كنشوف الحاجة الزوينة اللي خرجات كنعرف ان ذوقكم لا يعلى عليه. سلام زين، بخير البنوته، لاباس عليها، بصحتك look جديد، ربي يخليك حبيبه ديالي. باقي ما حطيتش لكم الفيديو ديال الصالون حيت باقي ما كملتش. تخيلوا دابا راني ما مصوباه ما والو، شعري باقي ما مصوباه ما والو. حقا البنات، ما حد انني باقي ما كملتش الصالون. بغيت نقول لكم واحد الحاجة. بزاف منكم بزاف منكم بزاف بزاف كل live الا لاحظتوها كتقول لي وصال اشتو كديري شعرك، واش يعني بيناتنا واش بان لكم شي تغيير ولا لا؟ انا دابا ما بين ما انني غنبدا live في ال plaquage، انا غير بغيت نقول لكم وغنتشاور معاكم وغادي نوريكم ال résultat. البنات اللي عندها الصلع، البنات اللي شعرها خفيف، البنات اللي عندهم تساقط الشعر، البنات اللي عندهم عجز في الطول ديال الشعر، واش بان لكم شي تغيير في شعري؟ كنقول لكم تكثيف، la brillance، تساقط الشعر، تطويل الشعر. لا بورتري انا نوريكم واش بان لكم شي تغيير. نوريكم، يلا قولوا لي البنات نشوفوا. انا عندي داكشي، اكثرية العيالات عندهم داكشي. ها نتوما، ها نتوما. من تمارا جيت للدار البيضاء وكنت غادي نجي لعندك ولكن ما كفانيش الوقت. مرحبا بك والف مرحبا، في اي وقت جي عندي او livrer ليك او جي عندي احسن نشوفك تشوفيني. مرحبا بك والف مرحبا. donc البنات، كما كتشوفوا ان بزاف منكم سولتوني شنو كندير لشعري. انا ما كنقدرش نجاوب على شي حاجة حتى نشوف ال résultat. كيف ما كتشوفوا، ها نتوما شعري بحال هكا، ها نتوما شعري، ها نتوما. شحال من سيده لاحظتوا ملي كتسولني كتقول لي شعرك شي كديري ليه كيبان كثير، كنقول لها لا راني مقطعه غير dégradé. فالبنات، انا ما كنقدرش نقول لكم شي حاجة حتى تنتاكد من الحاجة ونجربها في راسي هي الاولى. donc اول حاجه، هنا عندي 11 janvier، donc انا باقي ما كملتش الشهر. ها نتوما 11 جونفي مع 9:30. لات هيا 11 جونفي، هيا live، يعني انا اللي مصوره بالتليفون 11 جونفي. حنا دابا فاش حنا في 6 فيفري، يعني باقا 6 ايام او باقا 5 ايام على نكمل شهر. شوفوا طول شعري، شوفوا البنات طول شعري. شفتوا؟ في الحقيقة كان شعرك طويل غزال. ايوا اختي راه قطعته، نبدلو ال look شويه. ها انتم كيف ما كتشوفوا، هذا شهر باش درت ال soin، شهر وانا كندير البنات ال soin. الناس اللي كنتلاقى معاهم في الصالون راه كيشوفوني كندير les soins. ها انتم شوفوا معايا، شفتوا؟ شوفوا معايا، ها انتم شوفوا الفرق، واش كاين فرق البنات؟ هادي باقي ما كملاش الشهر. سنة، شوفي معايا، غادي تشوفي شعرك avant après، قل من شهر، 5 ايام. شوفي بان الفرق. شو البنات؟ شوفوا الفرق، شوفوا. هادي البنات كانت عندي حتى لهنا، هاد البلاصة عندي قصيرة بزاف. هادي البنات كانت عندي حتى لهنا. شوفوا البنات، قل من شهر. المهم، واش بانت لكم ال résultat ولا لا؟ شوفوا نتوما واش بانت لكم شي résultat. بالنسبة لل résultat اللي شفت انا اقل oui فوزيه، هادشي اقل من شهر. تخيلي معايا هادشي اقل من شهر. انا كنوريك غير من هنا، اما هنا راه بان الفرق، راه كاين الفرق. انا قلت لك غير معلمه اكثرية من هنايا. شعري عرفتي راه كان شعري قصير من هنا، هادي ما كطواش. donc البنات، هذا واحد ال soin ان شاء الله من بعد انني جربته في راسي لمدة شهر، 11 جونفي واليوم نهار 5 février. donc البنات، جربته وبغيت نشوف واش ما يبقاش عندي تساقط شعر، واش ما يبقاش عندي واش غادي يحيد داك العجز انه ما بقاش كيطوال. البنات، دابا الحمد لله شفتوا الفرق ديال تطويل الشعر، الكثافه، الحمد لله. حتى هذه البنات طوالت ليا. ها نتوما كلشي كلشي، عندي الدليل والبرهان. شوفوا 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 البنات، شفتوا؟ شوفوا، قل من شهر، normalement 3 شهور تبان النتيجة احسن. شفتوا؟ شوفوا البنات، شوفوا بدات كتكحل ليا هنا. شوفي سنة، شوفي baby hair، عرفتي بدا هنا بعدا الحمد لله مبقاش كتبان ليا خاويه. شوفوا هنا اللحم كيبان. شوفوا البنات، الحمد لله بان الفرق. كما قلت لكم اقل من شهر، اقل من شهر البنات، شفتوا؟ اقل من شهر. المهم، اش بان لكم هاد ال soin اللي جربت البنات في الدار وقلت غادي نخليه؟ ماشي في الدار، كنت كنديرو في الصالون، والبنات اللي كانوا كيجيو كنتلاقى معاهم في الصالون كيشوفوني كندير داك les soins، ولكن ما عارفينش شنو هما، كيقدروش يسولوني. ولكن اليوم قبل ما نكمل الشهر بانت لي الفرق وقلت علاش ما نقولهاش لكم انني جربت وشتو النتيجة وشو résultat باش تعرفوا المصداقيه. الحمد لله كنجربوا في راسنا عاد باش كنحطوا لكم في الصالون. خصنا نشوفوا ال résultat، واش ما يبقاش عندي تساقط الشعر. شعري عاجز ما بقاش كيطوال ليا، ولكن الحمد لله بدا كيبان ليا الفرق. عرفتي البنات، هذه 3 شهور 4 شهور راه ان شاء الله شعري ما عارف فين يوصل يا ربي. راه الشعر ندمت البنات علاش قطعت، واحد الله العظيم وليت كنلصق الشعر. هانتي كيرطب الشعر. كيرطب الشعر، كيعطيه la brillance. دابا انا حاليا ما مصوبه شعري كما كتشوفوا، ها نتوما، من الصباغه نشفاتو ليا، فقط نشفاتو ليا صافي. ها نتوما البنات كيف ما كتشوفوا، غير صابغه دابا شعري ولكن ما مصوب ما حتى شي حاجه. ها نتوما كيبان لكم كيشد لي في يدي، شفتوا البنات؟ vraiment البنات النتيجة الحمد لله بانت ليا، وقلت نجربها في راسي بعدا هي الاولى. ومن وريت لماما، الماما ما قلت لها حتى شي حاجه. من وريتها avant après قالت لي والله الا صدمتيني، انا كي كتديري هادشي كتحاولي تجيبي دائما الجديد وتتجربي في راسك، يعني تبارك الله عليك. قالت لي انا اختي عتقيني، راه شعري عاجز ليا ما كيطواش. donc هاد ال soin هذا ديال تساقط الشعر، كاين تكثيف ديال الشعر. البنات اللي عاجز ليهم شعرهم، الناس اللي عاجز ليهم شعرهم ما بقاش كيطوال، الناس اللي عندهم الصلع، الصلع البنات معجزه. هاد ال soin غادي نسميه معجزه البنات، معجزه. البنات اللي كيعانيو بهادو، اللي intéressés بهاد ال soin، ان شاء الله قريبا غادي ندخلوا لكم الصالون. حاليا دابا ما كاينش، يلاه دابا شفت ال résultat، ان شاء الله غادي ندخلوا لكم وغادي نوريكم، عندي لكم live ولا فيديو باش نعلمكم انه دخل. كما كتشوفوا ال résultat على عينيكم avant après. Live كنديرو البنات 4 المرات في الشهر، 4 المرات في الشهر. اهم حاجه، فاطمة حبيبتي، انا دابا يلاه تيستيتو في شعري شهر دابا، من 11 جونفي، من 11 يناير، دابا اليوم راه 5 فبراير، يعني باقي حتى الشهر باقي ما كملتوش. وكما كتشوفوا يعني باقي 5 ايام. ان شاء الله هاد السيمانة عاوتاني غادي نمشي ندير ال soin، وكنتلاقى مع البنات كيشوفوا فيا كندير ال vapeur وكيصوبوا ليا البنات لشعري وهادي. وماما حتى هي لاحظات، قالت لي اش كديري شعرك، كديري لا عندك شعرك فيه la brillance. وانا نقول لها لا لا، كندير هذا، كنكذب عليها. ولكن حتى شفت ال résultat عاد فاش قلت لها عرفتي دابا شنو كندير، قلت لها اري اري، قلت لها اجي اجي تشوفي. وريتها التصويره، قلت لها شوفي دابا. تقول لي كاين الفرق، شنو كنتي كديري شعرك، اش كديري مخبي عليك؟ قلت لها هذا راه هذا تيستيتو، يعني هذا soin درتو في شعري وبغيت نشوف النتيجه. تكثيف ديال الشعر، عدم تساقط الشعر ما كيبقاش عندك، اللي عندها صلع ما كتبقاش تعاني منه، ترطيب. الناس ديال البروتين لا، الناس اللي دايرة بروتين لا، تا ديري تتسواني شعرك. بالنسبة لتطويل الشعر، تكثيف الشعر، حيت البنات هاد ال soin هذا يحيد لك بروتين شعرك، داكشي علاش. donc هذا soin خطير البنات، خطير خطير خطير، معجزه البنات. كما قلت لكم شهر غادي تبان لكم ان شاء الله النتيجه، هذا الشهر غادي تبان لكم النتيجة على حسابي. ها نتوما شفتوا التصويره مصوره بتليفوني مع 9:30 بالضبط، 11 جونفي، اليوم باقي ما كملاتش كاع الشهر وشو ال résultat. ان شاء الله 3 شهور 4 شهور غادي تبان لكم النتيجة شكال عاوتاني. المهم احسن حاجة هي المداومة اكيد. soin غادي يكون ثمن جد مناسب، ضروري ديري لنا ثمن خفيف على الجيب ان شاء الله، حيت هذا يعني اكثرية البنات غيبغيو يداوموه باش يشوفوا النتيجه. انا صوبه الشعر طاح عليا ب 5500 درهم، انا اللي شاريه الشعر ب 5500 درهم. تخيلي هذوك فلوس اختي كون شحال هادي درتهم، درت هذاك ال soin من داك الوقت لهادي، شعري كان يفوت هذاك الشعر اللي مركباه يطيح عليا انا ب 5500 درهم غير بثمن جمله. تخيلي غير بثمن جمله. اما الا صوبتو في صالون، شريت شي شعر من شي صالون اخر خاص بالشعر، كان غادي يتقام عليا بواحد 8000 درهم. donc البنات يعني انا نكذبش عليكم، احسن سواني شعرك، صوبي يعني سواني شعرك، طولي هادي، ما تحتاجيش تلصقي الشعر اللي غيتقام عليك بزاف الفلوس، اللي غادي يوصل لك حتى المليون بزاف. donc الحمد لله بانت لي النتيجة في شهر. يا ريت كنت كنعرف هاد ال soin قبل، ما كنتش غنخسر هاد الفلوس كاملين. ايوا البنات، المهم انا كما قلت لكم تيستيت في شعري، بانت لكم النتيجه. كما قلت لكم حتى نتوما ان شاء الله غادي تبان لكم النتيجة اقل من شهر. ها نتوما اقل من شهر ب5 ايام الحمد لله بانت. وهاد السيمانة حتى هو عندي séance ديال ال soin. ربي يخليكم، نتسناوك ان شاء الله كونوا هانيين. donc وريتكم. كيرطب. لا لا البنات، واش حتى هو كيرطب بحال protéine. donc بالنسبة للبروتين، الناس اللي عندهم يعني الشعر ناشف حرش بزاف، ما يمكنش غادي ال soin غادي يرطبوا لك، يرجعوا لك lisse، lisse بوحدو، lissage هذاك بوحدو. الناس اللي عندها شعر متعهد حرش افريقي ضروري بروتين، هذاك الناس ديال البروتين. انا قلت لك فقط تكثيف الشعر، عدم تساقط الشعر، هذا البنات اللي كيعانيو منه تساقط الشعر والشعر اللي عاجز ما كيطوالش او اللي كيطوال ليها بشويه، هذا البنات يصلح لكم تكثيف الشعر. واللي عندها تساقط الشعر ما يبقاش عندها ان شاء الله، كما قلت لكم مده شهر غادي تبان لكم النتيجة وان شاء الله. غادي نتوما ملي غنقول لكم شهر وتشوفوا النتيجة غادي تبقاو ديما مداومين، يعني حيت vraiment اي امراة كتحماق على شعرها وكتبغي ديما شعرها يبان، راه سر، راه نصف جمال المراة هو شعرها، هادشي اللي كاين البنات. donc يلا نبداو اختي في ال plaqué or، موديلات ديال الذهب، شي حاجة غزاله، شي حاجة فنه فنه فنه، شي حاجة واعرة. صافي ان شاء الله. بالنسبة لل soin حتى ندخلوا لكم في الصالون ديك الساعة ان شاء الله انا معاكم. مرحبا، ربي يخليكم، شكرا ام انس، زها، ساره، ربي يخليكم، شكرا لكم بزاف. donc اهم حاجة غادي نبداو بها البنات اللي تبارك الله يديهم عامرة. وبالنسبة les bracelets trio بزاف منكم كيقلبوا عليهم، اللي يديها عامرة ما كتلقاش قدها. تريو يا لاله، انت شوفي معايا هذا البنات جبتو لكم في ال live اللي فات الا عقلتو. انا يلا دخلت، شنو الموضوع؟ سمعتك كتهضري على الشعر. donc بالنسبة للشعر دابا انا نشرح لك اكثر. donc البنات، الناس اللي يلا دخلوا، غنعاود عاوتاني الهضرة ولكن دغيا غادي نفوتوا الموضوع. donc اول حاجة انا يعني اي حاجة كنبغيو ندخلوا لكم للصالون خاصني نتيستيها في راسي هي الاولى. عندي واحد ال soin ياك كيطول الشعر، كيكتف الشعر، وحتى اللي عندها الصلع كينوض ليها الشعر، التساقط ما كيبقاش عندك. اول حاجة اش درت تصويره، صورت راسي كيف ما كتشوف، نوريك هكا، هانتي شوفي شعري امتى بالضبط، 11 جونفي مع 9:30 live، يعني مصوره بالكاميرا، ماشي مصورها قديمة بسكرينيا، بالكاميرا live 11 جونفي مع 9:30 باش تشوفوا المصداقية، يعني ماشي سكرينيتها، ماشي تصويره قديمة ولا هاد. هانتوما live يعني كاميرا، هانتوما 11 جونفي يعني الشهر اللي فات 11 جونفي. دابا اليوم نهار 5، يعني باقي ما كملناش الشهر. شوفي شعري كيف كان، شتيه ها هو كيف كان، شتي يا اختي، هاتي شوفي لابسه بيجامه مخربقه، قلت اجي اختي نشوف ال résultat. شوفي شعري قداش كان، شوفي دابا، شوفي دابا. هذا بث مباشر ام ايناس. donc كيف ما كتشوفوا ها نتوما، بان لكم الفرق، بان لكم الفرق. القصة البنات من قطعتها قصيرة، شوفوا الفرق، ما كانش قد هكا. عرفتوا البنات راه تزاد، راه تزاد تبارك الرحمن، راه البنات راه كاين فرق. المهم انا وريتكم résultat بلا ما نشكر انا بزاف، بانت لكم. المهم انا الاحساس اللي كان اللي ما تقدروش يعني تعرفوا هو انني ما بقاش عندي تساقط الشعر، الحمد لله ولات عندي الخلفة. شوفوا معايا الخلفة، شوفوا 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 معايا، شوفوا الحمد لله. ها انتم شوفوا baby hair، شوفوا شوفوا الحمد لله، شوفوا شوفوا. المهم كما قلت لكم ملي كندخلوا شي حاجة كينبت الشعر، اللي عندها الصلع كينبتو، كيطول الشعر، هذا soin ديال المعجزة، التساقط ما كيبقاش عندك. donc مرحبا بك ام ايناس، مرحبا والف مرحبا. donc ان شاء الله هاد ال soin هذا غادي ندخلو لكم. من شفت ال résultat على راسي الحمد لله طول لي شعري من بعد ما كان شعري عاجز. Donc الحمد لله، يعني هذه في اقل من شهر بانت le résultat. يعني الا داومتها ان شاء الله من هنا رمضان اختي غادي يوصل ليا كتافي. Donc ان شاء الله البنات، donc البنات وريتكم avant après، قل من شهر بانت لكم le résultat، راه باينة باينة بزاف بزاف. عايشه اسد، انا ماشي كنهضر بزاف، انا فقط كنشرح لكم اي منتوج ولا اي plaqué or ولا اي بيجامه كنشرحها لكم بتدقيق. عندي صالون كنشرح لكم، ماشي soin اللي نحطو ما نقولش لكم شنو كيدير وشنو كيدير. انا علمتكم وريتكم le résultat avant après، باش اللي بغات شي حاجة، يعني اللي بغات شي حاجة اللي طول ليها شعرها. شحال من سيده كتعاني من هاد المشكل، شعرها عاجز، تساقط الشعر اللي بزاف العيالات كيعانيو منه، تساقط الشعر، عندها الصلع، بزاف الامور، عندها القرعيه هنايا بزاف. فالبنات هاد ال soin هذا soin معجزه كما كتشوفوا le résultat. ان شاء الله غادي ندخلو لكم عن قريب العاجل ان شاء الله. Donc غنبداو. كتحسي اختي راه فيا بقوة الهضره، اختي بداي لينا بال plaqué or. Donc البنات غادي نمشي، انا كنبغي اختي المصداقيه، انا ما شرحتش داكشي وريتكم الوقت و la date هادي باش اختي تشوفوا ان كنهضر لكم بالدليل. Donc هادو 3 bracelets، هادو جبتهم لكم في ال live اللي فات، هادو جبتهم لكم في ال live اللي فات، طارو ما سماو. هادو ال grande taille، هادو ما بقاوش البنات في ال live اللي فات. اليوم بغيت نقول لكم راهم عاودوا جاو، هادو ديال les grandes tailles، les bracelets grande taille. البنات اللي عامرين من يديهم ما كيلقاوش، ها هما راه كاينين، راه disponibles، عاودوا جاو ديال العظم Cartier ال clou. الثمن 130 درهم. ال soin حبيبتي ام ايناس باقي ما دخلتوش، انا فقط وريتكم le résultat، انا فقط وريتكم le résultat. كنت كنجي نصاوبو في الصالون، البنات كانوا كيشوفوني كنصاوب ال soin ولكن ما عارفينش اش من soin. Donc البنات ملي شفت le résultat دابا عاد باش غادي ندرس الموضوع ان شاء الله وندخلوا لكم بواحد الثمن اللي جد مناسب، اللي غادي تكون في استطاعه اي جيب يديروا، وان شاء الله نفرحوا اي متتبعه ديالنا بشي soin معجزه ان شاء الله. غادي تشوفوا ان شاء الله في شهر غادي تبان لك، واي سيده غادي تصاوب عندنا soin غادي نصوروا ليها شعرها بحال يا البنات باش تشوف le résultat على شهر. ها انتم كيف ما كتشوفوا عندنا العظم Cartier ال clou، ها انتم هادو les grandes tailles، هادو غير ديال اليدين العامرين، ها هما راه كاينين. البنات اللي ديال البنات طاروا عليهم تبارك الله عليهم، وبنات اللي بقاو كيسولوا عليهم في الواتساب والناس اللي جاو راهما كاينين disponibles. هاي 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 غادي نمشي للسرتله، السرتله البنات، السرتله ديال ثلاثة، ها نتوما ويلي. Donc البنات كما كتشوفوا عندنا السرتله ديال ثلاثة كيف ما كتشوفوا كتجي، ها نتوما فيها سداده ديال الذهب كيف ما كتشوفوا، موديل ديال الذهب، كتجي ثلاثة، كتجي مخرجه بحال هكا. شوفوا معايا الدق ديال الذهب، اللون ديال الذهب، ها نتوما كيمشيو ثلاثة. شوفوا معايا، شوفوا هذه البنات كطير، هذه كتجي طايره la taille standard اللي كتجي كتلبسها. شوفوا معايا الموديل كيجي موديل ديال الذهب، تلبسيه حتى مع الذهب ما كيبانش الفرق كاع، حيت نفس البنات الخدمة. شوفوا معايا خيط الروح حبيبتي حاليا دابا ما كاينش ان شاء الله، حتى دوك كنجيبوه اكثرية غير في الصيف. ها انتم شوفوا هذا الموديل مزيان، حيت كاين واحد الموديل شبيه ليه هذا كما كتشوفوا، ها انتم، وكاين الرقيق ديالو. شوفوا معايا هذا الرقيق، شوفوا معايا نوريكم بجوج كيفاش دايرين الفرق ديالهم. هذا موديل وهذا موديل، شوفوا معايا، شوفوا كاينه حبيبتي منور ميكا، كاين ديال سميتو ديال المجدور، كاين انواع كثيرة ديال المجدور، فكريني فيه في الاخر غادي نبينو لك. ها انتما ها كنتحرك هذا وكاين هذا، شفتوا معايا؟ شوفوا الدق ديال الذهب حتى هو فيه سداده. هذا الثمن، donc هذا الثمن ديالو 100. donc هادو البنات 130 درهم. هانتوما 130 درهم البنات، فيهم سداده كما كتشوفوا. 130 درهم، 150 درهم الكبار ديالهم. donc البنات غادي نمشيو هذه النباله، غنمشيو النباله. النباله موديل حتى هو موديل ديال الذهب، مخدوم مزيان، الدك ديالو رائع. خسارة ما فيهمش خمسه. لا حبيبه ديالي، غادي تصيفطينا في الواتساب ونعبروا ونشوفوا القياس. شوفوا معايا هاد الموديل، شوفوا معايا هاد النباله، شوفوا الخدمة ديالها بلا فلتر. شوفوا شوفوا شوفوا، كنوريكم بلا فلتر، كتشوفوا الحاجة على حقها وطريقها وصحيحه. شوفوا معايا اللون ديال الذهب. شوفوا معايا في الايدين كيفاش غادي تبان. شفتوا la taille standard؟ هانتوما la taille standard كتجي اللبسه ديالها هكا. خاتم اللي دايرة واش plaqué or ولا ذهب؟ اختي هاد الموديلات كلهم غادي يخليوك حيره واش ذهب ولا plaqué or. كلشي. شحال من سيده دخلات عندي المحل كيحسب لها محل ديال الذهب، كنقول لها مثلا شحال، كتقول لك شحال الثمن، كنقول لها gourmette مثلا دايرة 50، كتقول لك 50,000 ريال رخيصه. كنقول لها لا 50، كتقول لي على هذا ماشي محل ديال الذهب. هانتوما البنات كيما كتشوفوا، شوفوا النباله كيفاش دايره، شوفوا الخدمة ديالها. سلام ايمان، ça va؟ لاباس عليك؟ مرحبا. شوفوا معايا الثمن ديال النباله 70 درهم فقط. لبسي وتزيزي ليا باحسن ما كاين البنات، بموديلات ديال الذهب اللي غتخلي الناس تحير واش اللي في يديك ذهب ولا plaqué or. شوفوا معايا الخدمة ديالو، شوفوا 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 شحال غزاله غزاله غزاله، والثمن حسن كاع 70 درهم البنات. ثلاثة اللي في يديك، مرحبا حبيبه ديالي. ثلاثة اللي في يدي عاوتاني رجعوا لكم من جديد. ها انتم ما عرفتش اش من ثلاثة يدير، ثلاثة ثلاثه. غنبدا لكم بهذا. ها انتم عندي زيكزاك، عندي ال Cartier، عندي البنات مشربي كما كتشوفوا. فيهم البنات سداده ديال الذهب كيف ما كتشوفوا، سداده موديل ديال الذهب. ها انتم شوفوا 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 الخدمة ديالها. اييه مرحبا حبيبه ديالي سهام. donc كيف ما كتشوفوا كيفاش كيجيو la taille standard، كيلبسوا اي taille. شوفوا ال zigzag، ال Cartier، شوفوا كيفاش كيجيو موديلات ديال الذهب. شحال من سيده، شحال من youtubers او شحال من سيده كنعرفها البنات معروفه، تخيلوا معايا كدير شي story زعما راه سايقه، عرفتوا الناس زعما كتبوز على الناس زعما راه ذهب. اكثرية كيكونوا لابسين غير plaqué or البنات، ضربوها في حسابكم. اكثرية او كتخلط شي فشي وما كيبانش شي الاخر. اكثرية البنات كيف ما كتشوفوا. ها نتوما الثمن ديال هاد l'ensemble هذا ولا دابا promotion كان البنات 170، اليوم عاوتاني جا بثمن اقل وحتى حنا غنديروه لكم اقل. الثمن ديالو فقط 50 درهم، اليوم 150 درهم. لي الثمن البنات 150 درهم البنات، ثلاثة ديال les bracelets 150 درهم بثلاثة، ماشي الواحد، بثلاثة بهم. الثمن البنات ثمن مناسب بثلاثة les bracelets. تمتعي ليا وعمري ليا يدياتك البنات. شوفوا شوفوا معايا الخدمة ديالهم بثلاثة بهم 150 درهم، كيجيو انتين غزالين. يا وصال طيحتي عليا البق، الخاتم اللي عندي بحالو ذهب. اش من خاتم؟ اش من خاتم؟ اش من خاتم؟ انت اش من واحد؟ اما les mariages عرفتوا راه اليوم نبرعكم في المارياجات شي حاجة اخر ما كاين، موديلات ديال الذهب. شحال انا شوفوا اكثرية البنات غادي تلقاوني في قصريه ديال الذهب، لاحظوها البنات بزاف كنتلاقى معاهم في قصريه ديال الذهب. انا ماشي كندور واحد باش في الذهب، انا راه كنشوف موديلات اللي في الذهب كنتصور كنمشي اختي نجيب السلعة بحالهم. ورينا اليد الثانية مرحبا. الخاتم ديال 3D. مرحبا. 3D عندي موديلات خطيرين في 3D، واليوم جبت لكم سرتله ديال 3D، شي حاجة top، شي حاجة غزاله. اختي شوفي معايا سرتله ديال 3D كيف ما كتشوف، mariage ات، شي حاجة top. انا نوريه لكم. donc عندي 3D، شوفوا الخدمه، شوفوا الخدمة بلا فلتر، كنوريكم الخدمة ديالو، متقون، مخدوم ديال بصح. شوفي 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 الخدمة ديالو كي دايره، ولا خطا، zéro خطا. البنات شوفوا معايا، شوفوا ال 3D كيفاش داير. هانتوما فيهم سدادات، فيهم سدادات ديال الذهب كيف ما كتشوفوا، بثلاثة بهم. هانتوما شوفوا، تلبسيهم يا اما مرخوفين كيلعبوا بحال هكا حيت سرتله، او تلبسيهم مقبوطين على يديك. غير حيت انا يدي رقيقه بزاف كنديرهم بحال هكا باش يبانوا مزيرين. ها انتم البنات كيف ما كتشوفوا كيجيو غزالين. درت معاهم هادو assorti الخاتم ديال 3D، راه فيهم انواع كثيرة ديال 3D، عندي بزاف الموديلات. هانتوما البنات وقيلا اول مرة كيعرفوا ان عندي 3D، عندي كثير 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 كثير. هانتوما غادي تشوفي اللي عجبك، كاين موديلات كثيره، وعندي حتى الكبار. هانتوما عندي موديلات كثيرة والاثمنه مناسبة بالنسبة للخواتم عرب الرع. هانتوما كما كتشوفوا، وهادو بالنسبة لهاد ثلاثة ديال الثلاثة شحال 3D؟ بالنسبة للثمن ديال هاد ثلاثة 150 درهم، في بلايص اخرين غتلقايهم 180 درهم، 200 درهم بثلاثه. donc البنات عند وصال الثمن جد مناسب والله العظيم. البنات 3D bracelet عامر بحال هكا ما تلقايش بثلاثة بهم 150 درهم والله العظيم البنات. يعني اثمنه اللي دايرة لكم ثمن ديال الجمله، وحتى البنات اللي كيبيعوا ويشريو راه كيلقاو فين يربحوا. donc كيف ما كتشوفوا ثلاثة ديال les bracelets، موديلات ديال الذهب مخدومين. شوفوا الخدمة ديالهم، هاد الخدمة راه صعيب باش تلقيها. شوفوا معايا فيهم ستة ديال الذهب، شوفوا الخدمة كنوريها لكم بوجهي احمر اللي شي حاجة مزيانه. شوفوا الخدمة بلا فلتر بلا والو. هادو ثلاثة les bracelets الثمن ديالهم 150 درهم. شوفوا كيفاش كيجيو ذهب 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 ذهب. اختي شوفوا معايا، شوفوا معايا الخواتم، غادي تشوفي الموديل اللي عجبك، الموديل اللي ارتحيتي فيه. ها نتوما هادو راه déjà بينتهم لكم شحال هادي، ديما عندي هاد الخواتم هادو، داكشي علاش ما كنبينهمش لكم ديما. غادي نمشيو دابا شي حاجه اخرى اختي. يلا نمشيو نحيدو دابا هادو. الا عجباتك ما شاء الله ذوقك غزال، ربي يخليكم ليا. راه نتوما اللي غزالات، نتوما اللي ذوقكم رفيع، نتوما البنات. راه ملي كنجيب الحاجه، ملي كنجي المحل كتقول لي سناء راه كلشي تباع، راه هذيك راه تباعت. كنقول لها شنو هي؟ ملي كنشوف شنو اللي تباع كنلقى la haute gamme اللي تباع. كنقول لها عارفين البنات ما باغيينش ال qualité الناقصه، حيت انا البنات ما كنجيب لكم qualité مزيانه، qualité هذا، ولكن كنقول لكم ان هذه راه ناقصه. مثلا غير ما قال ال copie، اكثرية كيتباع غير ال copie، كتباع خمسة ستة في النهار، ولكن العادية والله العظيم هاد السيمانة شحال بعتي من مكانه عادية هذه 150؟ ولا وحده، حتى وحده. باش تعرفوا نتوما اللي كتقولوا لي جيبي لينا ال vrai، جيبي لينا شي حاجة مزيانه، جيبي لينا الذوق الرفيع. راه ذوقكم البنات اللي غزال، وصراحة البنات ذوقكم لا يعلى عليه، تبارك الله عليكم والله العظيم. الناس اكثر ولاو باغي ال qualité. donc دابا غادي نمشيو واحد ال bracelet شكل ثاني، حبك انت اختي، موديل رائع deux faces. هانتوما شوفوا معايا، شوفوا الخدمة ديالو. هذا Cartier، شتيه كيجي بالحجر، Cartier بالحجر، شوفوا كيفاش داير. ومن هنا كيجي simple، يعني شوفي انتي كيفاش بغيتي تلبسيه. اياها الحبيبة هند لاسي، هانتي نلبسوه la taille standard. شوفي معايا كما قلت لكم انا يعني يدي رقيقه جدا، داكشي علاش كنت بحال هكا كنغش اختي. هانتوما كنوريكم هكا باش ما يدورش ليا باش تشوفوه مزيان. هانتوما شوفوا، هانتوما كيجي فيه الحجيرات، شفتوا البنات؟ شفتوا شفتوا البنات؟ عاوتاني غنقلبو. بنات اللي كتبغي تلبس. Quartier simple. شفتوا البنات كيجي غليظ؟ شفتوا البنات؟ simple. وعندنا deux faces، شوفوا معايا. شفتوا البنات كيفاش كيجي غزال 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 غزال. شفتوا البنات؟ تلبسيه يا اما هكا يا اما هكا، وراقي غزال، راقي تاعي اختي، راقي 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 غزال classe. حبيبتي عندي ماشي، عندي كلشي البنات، عندي الموديلات شي حاجة top اختي. واليوم لاول مرة غادي نجيب لكم ensemble ديالو، شي حاجة خطيره. هانتوما donc هذا الثمن ديالو. هذا البنات غادي تلقايه في محل اخر 120 درهم ويستاهل، عند وصال 80 درهم. اختي انا بغيتها البركه، بغيتها 10 دراهم معاكم فقط. اختي شوفي معايا، هذا يستاهل 100 درهم، ونكون قلت لكم 100 درهم كان غيتباع، ولكن وصال باغا غير البركه، باغا قليل ونداوم شي حاجة غزاله. ها انتم شوفوا معايا ال classe حبيبه ديالي، taille كبيرة كاين disponible، مرحبا. ها انتم شوفوا معايا 80 درهم. bracelet راه غليظ ماشي رقيق، نوريكم الفرق ما بين الرقيق والغليظ باش تعرفوا شحال رقيق وشحال غليظ. شوفوا معايا، شفتوا؟ شوفوا شحال رقيق وهذا شحال غليظ. شفتوا البنات؟ شوفوا قداش. يعني وصال دائما الجديد والثمن مناسب. البنات ما تحرمونيش غير من les j'aime وال partage مع صحاباتكم. ال classe حبيبتي، شحال الثمن ديال الزيكزاك؟ بالنسبة لل bracelet ال zigzag عندنا جوج الانواع، الثمن ديال كل واحد 70 درهم. اليوم غادي نمشيو l'ensemble ديالو شي حاجة غزاله، غادي نمشيو للمحبين ديال الفيرزاتشي، شي حاجة رائعه. راه فيها سداده كيف ما كتشوفوا، هانتوما فيها سداده. شوفوا معايا، حتى هي كتجيب بالحجر. هادو راه اخر ما كاين، هذا اخر ما غنات ام كلثوم البنات. شوفوا معايا، شوفوا كيفاش دايرين، شوفوا. ومن هنا كيجي simple، شوفوا كيجي simple، شوفوا حتى العينين محفرين ليهم. Chloé كاين bracelet Chloé. كاينين ثلاثة. كيمشيو تريو. هذا مع أول مرة يتحل. هاد السلعة البنات يلاه جات غير الصباح، يلاه سالينا باش قديناها، راه شي حاجة اخر ما كاين. اليوم دائما كنبرعكم بموديلات روعه. اي يا عرفتي البرد كي. شوفوا معايا الفيرساتشي كما كتشوفوا، عندنا جهة اللي بالحجر وجهه simple، جوج لبسات في bracelet واحد. ها نتوما كتلبسيه بحال هكا، دائما ال motif خصو يجي بحال هكا باش اللي تيشوفوا لابساه في يديك كيبان ليه الراس مقاد. اما الا درتي الراس عندك انت ما غاديش تجي. donc بحال هكا كيتلبس، ها نتوما بحال هكا البنات. شفتوا البنات كيفاش كيجي في اللبسه؟ كيتلبس بحال هكا. هادو فيزاتشي راه اخر ما كاين باش تكونوا عارفين، راه خارج دابا la mode، وحتى في المايكن خارجين la mode. ها نتوما عندنا حتى ال simple. بالنسبة للثمن ديال هذا ال bracelet حتى هو الثمن ديالو مناسب، 80 درهم البنات، 80 درهم. ها نتوما كاين simple ياك، شوفوا ال simple، عندنا حتى اللي فيه الحجر. فاطمة واخا، المهم انا نشوف. donc كما كتشوفوا كيجي غزال، وممكن تلبسيه مع المكانة، تلبسيه بوحدو على حساب ذوقك كيفاش كتبغي تلبسي les bracelets و les gourmettes. كما كتشوفوا كيجي راقي، كيجي غزال غزال غزال. هانتوما شوفوا معايا، صراحة ملي كتكوني لابسه شي bracelet وشي مكانه وهذا كتحسي براسك انت تحية الانوثه. donc البنات غادي نمشيو موديل شكل ثاني. بالنسبة للناس اللي خارج كازا، الا عجبتكم اي موديل، او الناس اللي كازا وما يقدروش يجيو عندنا المحل، راه حنا كنليفريو اي مدينة وكنليفريو حتى كازا. ما عليكم غير تواصلوا معنا على المحل ديال plaqueur، محل ديال الواتساب. الرقم ديال الواتساب ديالنا راه دائما كنخليه لكم على التعاليق وصندوق الوصف. مرحبا والف مرحبا بكم. donc الثمن ديال هاد ال bracelet، الا عجبتك اي موديل ما غير سكريني وتصيفطي لنا على الواتساب. donc كما كتشوفوا 80 درهم هاد ال bracelet فقط. غادي نمشيو واحد الموديل شكل غزال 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 غزال. هاي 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 هاي، معايا. شوفوا معايا، اول حاجة كيتحل ويتسد بحال هكا، فيه سداده ديال الذهب. غادي نشوفوا دابا الناس حولي. OK سكينه، المهم انا دابا في ال live. donc البنات كيف ما كتشوفوا، اول حاجة كيتسد ويتحل بحال هكا. la taille كيف ما كتشوفوا standard، كيلبس اي taille. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي خفيف ظريف. هانتوما فيه 3D، فيه ال clou. شوفوا معايا كيفاش كيجي، تلبسيه مع مكانه كما كتشوفوا. شوفوا معايا هانتوما. كنزه من الاحسن اختي ما نقراش ال commentaire ديالك. ها انت حبيبه ديالي كيف ما كتشوفوا، ها انتما شوفوا معايا كيفاش كيجي. هادو ما كاينينش، كاينين. اوه اختي كنت غنقرا ال commentaire ديالك دابا. مدام وصال نتظر اللي عامله كاينين، اييه disponible. انا اختي ديك النهار كانت اخر pièce فيهم وخديتها، داك الشيء بقات فيهم pièce. هذا البنات بقات فيهم ديك النهار اخر pièce وخديت منه. الا لاحظتوا في story وهو دابا انها كتبان عينيه ياك، ولكن راه في الزنقة راه ما كتبانش عيني، كيبان لك غير dégradé. عرفتي كيبانوا واعرين واعرين vraiment خطيرين. عرفتي في الانستغرام البارح شحال من سيده كتسولني عليهم. عرفتي في الزنقة قلت لكم شحال من مرة دائما كي عليا الفوق الضو بزاف، قلت لكم نضاضر كيبانوا عاوتاني شكل اخرين، كيبانوا مفتوحين من هنا. انا هنا ال noir كيبان dégradé noir noir. شوفوا معايا عرفتي كون لابسه داكشي راه خطيرين واعرين واعرين. حبيبه جيت عندك ما لقيتكش، بغيت نشوفك، خديت لاكين سيلفيا واعرة. بصحتك وراحتك ان شاء الله. la prochaine fois انا كيما كنقول لكم مرة كنكون في المحل، مرة كنكون في الصالون، كنشوف هنا وهنا. دابا قالت لي اجي اجي دابا، قلت لها راني دابا راني دايرة ال live. يلا البنات مرحبا بك حبيبه ديالي وبصحه والراحة. سيلفيا انا دائما كنجرب فيا الحاجة عاد باش كنبيعها. سيلفيا خطير الحمد لله، حيدت لي الكريشه ديال الولاد، راه شي حاجة غزاله هذيك. مرحبا حبيبه ديالي سهام. ها انتم كيف ما كتشوفوا هذا bracelet فيه سداده، الثمن ديالو 70 درهم. هذا كيتلبس بوحدو او مع gourmette او مع les bracelets او مع مكانه، غادي يبان احسن عاوتاني. هادي زوينين زوينين، كنجيب لكم حتى les bracelets اللي خفاف باش تميلونجيو مع شي حاجات اخرين. غادي نمشيو براسليات ديال العظم. بالنسبة للثمن ديال النضاضر هادو copie البنات، الهاي copie كيمشيو مع ensemble، كيمشيو مع جميع les accessoires ديالهم. الثمن ديالهم 200 درهم. هانتوما عندك ال bracelet ديال العظم حتى هو كل هذا كيجي très simple، وهذا اللي كيجي فيه ال X ديال العظم. شوفوا معايا هذا الواحد الثمن ديالو 70 درهم l'acier اكيد. شوفوا معايا الخدمة ديالهم، موديل ديال الذهب تباغي معاه مكانه، تباغي معاه gourmette، les bracelets اخرين. ها نتوما كيجيو خفيفين ظريفين وزوينين واعرين. عافاك ensembleات مرحبا. الثمن ديالهم 70 درهم الواحد، كيجيو غزالين مع les bracelets مع مكانه. دائما المكانة لبسوا معاها شي حاجة، ما تلبسوهاش بوحدها، انا كتجي زوينة مع les bracelets اخرين، ما يكونش مشارجي بزاف، يكون هكا خفيف ظريف. بيعي لي نضاضر ديالك. كنزه قالت لك واقيلا غادي تاخذهم. انا هادوك réservات دابا عليهم. Donc اختي بيعي لي نظام، مرحبا بك. الا كنتي واقفة عليهم والله تحطيهم لك، واخا اختي ما ساخيش بيه. انت الاولى حبيبه ديالي، واخا لابسه. ان شاء الله الا جاو ان شاء الله غنعلمكم، حيت راه زوينين ودابا كاين موديلات احسن منهم. هانتوما البنات، غادي نمشيو لهذا الموديل هذا اللي كيجي فيه Cartier وكيجي فيه Tiger. هانتوما، البارحة البنات قريت واحد ال commentaire كيقتل بالضحك، قريتوها البنات على قبل serpent، على قبل tigre. هانتوما مباشرة بها البنات، كيمشيو ثلاثة ديال les bracelets، الثمن ديالهم 150 درهم. l'acier اكيد فيه ال Cartier. شوفوا معايا ال Cartier، شوفوا الخدمة ديالهم، كيبان لك موديل ديال الذهب. هانتوما اشارة بي فيهم السداده. هانتوما ال Cartier، الثمن ديالهم بثلاثة 150 درهم. ها هما 150 درهم. محبين Tiger، هانتوما هانتوما محبين ال Tiger، شوف معايا العيون الخضراء، الثمن 150 درهم. او لمحبين ال Tiger. عندنا تنعاود لكم واحد ال commentaire كيكتب تحت، هاد السيدة قالت لك انا عندي فوبيا من ال serpent، من الحنش، من ال tigre. احترمي الناس اللي عندهم فوبيا، واش قايش بين هادشي؟ عرفتي البنات، قلت لها فدابا كاين الناس عندي كيحماقوا على ال tigre، راه كنجيبوه ما كيبقاش، او ال serpent، كاين محبين ال serpent بزاف، راه marque هذيك. Donc البنات قالت لي احترمي الناس اللي عندهم فوبيا من هذا الشيء. ناري، ما يمكنش، راه احسن ماركات ديال الذهب المعروفين كيبيعوا هادشي، ما يمكنش هادشي تقول لهم انا عندي فوبيا، احترمني وما تبيعش هادشي. Donc البنات، فانا ملي كنوريكم السلعة راه كنوريكم بزاف الانواع ديال les bracelets باش كل واحد كيمشي على ذوقه، يعني ما كنفرض على حتى شي واحد ذوق، يعني كنجيب لكم اذواق مختلفة وعارفه اللي كاين. يعني كنجيب لكم tigre، كنجيب لكم serpent، كنجيب لكم Cartier، clou، انتي واللي حبيتي. Donc اول حاجة هذا الموديل اكيد راه كاين في الذهب بزاف. هانتوما هانتوما، شوفوا tigre، شوفوا البنات، شوفوا العيون الخضراء، شوفوا شوفوا شفتوا الموديل هذا كيف الذهب تماما، شفتوا بعوينات اختي، جاي بحال هكا، بحال هاد ال style هذا. بلاتي، شحال هاد ال style تماما البنات، بحال ال style تماما. بلاتي، عرفتي هكا داير هاد اللعيبة وجاي يدير بحال هكا. عرفتي قداش؟ عرفتي البنات قداش؟ يقول لك شي 6 المليون غير في هذاك l'ensemble. عرفتوا البنات، هكا هكا داير وجاي واحد من هنا وواحد من هنا، هذا اللي فيه الحجر وهذا منقط بالكحل. شوف بحال هكا وعامر، عرفتي قداش؟ والخاتم ضارب لك من هنا حتى لهنا. عرفتي بعدا الخاتم مع شي 5 المليون ولا الله اعلم. Donc من هنا لهنا كاين تماما هذا في الذهب ensemble. عادي اكيد فاطمه، واخا كل واحد وذوقو، mais كاين الناس كيحماقوا على هادشي، الموديلات هادو كياخذوا بملاي صحاح. قالت لك انا جاني diamant، جاني serpent، جاني serpent diamant ولحتو في اقرب poubelle. دابا يجيك diamant تلوحي في la poubelle، العار البنات. بزاف كاين شي حاجة ماشي ما كايناش في المنطق اصلا. Donc البنات، كيف ما كتشوفوا، ها نتوما كيجي bracelet بحال هكا. شحال الثمن ديال هاد ال bracelet؟ 100 درهم. الثمن البنات 100 درهم. شوفوا معايا، ها نتوما راه ال commentaire غادي تلقاوه في الانستغرام، سكرينيتو حيت بزاف، حق الله ما عرفتش واش مطلع عليا الدريه، ما عرفتش والله العظيم. شوفوا معايا، والله الا قالت سهام كلها كون غير صيفطاتو ليا اختي، ما تلوحوش في اقرب poubelle. ادي الله الا كتباني من نيتها. هذا وريت. غادي نمشيو واحد ال bracelet وخاتم، شي حاجة haut de gamme بزاف البنات، شي حاجة خفيفة ظريفه، غزال غزال غزال. المحبين. الذوق الرفيع البنات، شوفوا معايا. ناري ناري ناري. كيبان ذهب. شوفوا معايا من تمارا، لو كان غير لاحتو في la poubelle اللي حدانا. ها انتم البنات، شوفوا فيه سداده، كتشوفيه كتقولي واو. شوفي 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 شوفوا البنات، شوفوا، حمقني. ها انتم، اش عجبك اختي فنيفي؟ ها انتم، قالت لك عجبني بزاف نيفك، logiquement c'est quoi. ها انتم البنات كما كتشوفوا. بالنسبة للتريكو ديالي، لا حبيبه ديالي. ها انتم شوفوا معايا ال bracelet والخاتم، كيجي راقي. الثمن فقط 120 درهم، bracelet والخاتم ديالو. هذا البنات طيروا منه حيت ما كاينش بزاف، باش تكونوا عارفين ما كاينش quantité كثيرة فيه. يعني الا خصاتها مرحبا الف مرحبا، تواصل معنا. غادي نلبسو لكم باش تشوفوا كيفاش كيجي. vraiment كيجي غزال، خاصو يكبر مني شويه. Vraiment كيجي واعر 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 واعر، حمقني انايا، وسطاني، مخدوم بزاف. اول مرة كيتحل، ما عنديش هذا ورك على اللعيب وحدي. الخاتم واش صغير؟ لا، راه فيه القياسات، اي خاتم فيه القياسات. هانتي هذا مثلا 8، جاني كبير مع البنات ضعافيت. ربي يخليك حبيبه ديالي، شكرا لك بزاف بزاف بزاف. هاك. لا لا، راه يبان لي واحد اخر. الخاتم الصغير 7، 7، غتاخدي 7. وبالنسبة les bracelets اللي يديها رقيقه، راهم كاينين تريو، كاين les bracelets صغار حتى هما. بالنسبة اللي يديها عامرة تبارك الله البنات، حتى هي راه كاينين حتى هما القياسات الكبيرة والصغيره. مرحبا. اختي غادي نخرج الموضوع الا ممكن، واش درتي شي حاجة لشعرك ولا قوي تبارك الله ما شاء الله؟ شاركيها معنا. Donc هذا ال commentaire هذا بزاف كنقراه بزاف في les lives، الا لاحظتوها هو السيدة يلاه دخلت واقيلا. Donc البنات، راه قلت لكم شنو درت لشعري، وقلت لكم علاش كنت ساكته، باش انني نشوف ال résultat. في اقل من شهر شفت ال résultat، ودابا راه شاركتها معكم وقلت لكم ان شاء الله قريبا قريبا غادي ان شاء الله نلقى المتتبعات كاملين ان شاء الله في الشعورات ان شاء الله. سلام ام مريم، فين؟ لاباس؟ شي كاع كتدخل الكرش التحتانيه تعقدت. فالبنات بالنسبة اللي عندها الكرش التحتانيه، donc جربتي واقيلا سيلفيا؟ جربتيها ولا لا؟ حيت سيلفيا كتهبط اصلا، الاونو حتى هي كتهبط. جي عندي المحل وقيسي. سلام، ça va؟ لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. ماشي لاباس؟ الحمد لله. الحمد لله الحمد لله. صافي. Donc البنات كيف ما كتشوفوا، كيف ما كتشوفوا السيدة قالت لي تماما كاين في الذهب. ها انتم كيف ما كتشوفوا، ها انتم. شوفوا معايا هاد ال bracelet والخاتم ديالو، الثمن ديالو 120 درهم البنات. شوفوا كيفاش كيجي. اي والله حسنا عاود رجع طبيعته. البنات اللي يلاه دخلوا معانا، كما قلت لكم وريتكم شعري قبل وبعد. قالت لي يلاه دخلوا، سمحوا لي البنات اللي déjà شرحت لكم وداك الشيء، غادي نوريكم دغيا البنات. هكا كان شعري في نهار 11 جونفي، هانتوما نهار 11، نهار 11 جونفي مع 9:30، صورت بالكاميرا ديال التليفون كيف ما كتشوفوا. هانتوما مع 11 جونفي مع 9:30 صورت بالتليفون، كان شعري قد هكا في الطول. شفتوا؟ كان شعري قد هكا في الطول. هانتوما غادي ندور الكاميرا. اليوم 5 فيفري. يعني باقي ما كملتش الشهر. الحمد لله بانت ليا الفرق في شعري. ها نتوما كنوريكم مزيان باش تشوفوا. donc ال résultat الحمد لله كاين تغيير كبير كبير كبير. صورت لكم، ماشي صورت لكم نتوما، صورت راسي. اول حاجة صورت شعري قبل، قلت اجي نجرب soin قبل ما نبينو الناس، اجي نشوف انا ال résultat كي داير. صورت اول حاجة مابقاش عندي تساقط الشعر، الحمد لله ولا عندي كثافة الشعر. ثالث حاجة تطويل الشعر، انا شعري عاجز، ما الا لاحظتوها صافي شعري دائما ولا قصير، كنقطعو باش يطوال ولكن راه والو عاد باش زاد. الحمد لله ملي شفت دابا ال résultat بامكاني نقول لكم شنو درت. البنات هذا soin ان شاء الله غادي ندخلوا لكم في الصالون، قلت نجربوا هو الاول في الصالون. البنات بزاف منكم كانوا كيشوفوني كندير vapeur بزاف وما كيعرفوش شنو كندير. ان شاء الله غادي ندخلوا لكم قريبا قريبا البنات. كما كتشوفوا الحمد لله اي حاجة بالمصداقيه واي حاجة كنجربوها في راسنا عاد باش كنوريها لكم. كما قلت لكم اي سيده ملي غادي تجي عندنا الصالون غادي نصوروا ليها شعرها بحال هكا بتليفونك انت او اللي بغيتي. donc البنات غنصوروا لكم شعركم مثلا هكا هكا هكا، ان شاء الله مورا شهر غادي نشوفوا le résultat. ما يبقاش عندك تساقط الشعر، اللي عندها الصلع ما يبقاش عندك ان شاء الله الصلع، اللي عندها الخويات شوفوا الحمد لله baby hair حتى هو مصوره، واللي بعيد نصيفطو لك emporter، نصيفطو لك هو الدريه تخدموا لك. هانتوما كيما كتشوف، شوفوا الحمد لله، شوفوا معايا ال baby hair، شوفوا معايا ال baby hair البنات، شوف الحمد لله كاين فرق، شوفوا معايا كاين فرق. هذا فقط شهر، عرفتي البنات اللي داومتوها 3 شهور دابا يلاه ما كملناش شهر اصلا، ما خصنيش نقول شهر. فالبنات غادي تشوفوا نتيجة اخرى وانا فرحانة بزاف والله من شفت هاد النتيجة. دابا ممكن نتقاسم معكم ونقول لكم، وان شاء الله قريبا غادي ندخلوا لكم في الصالون، لنا موعد ان شاء الله قريبا. donc البنات اللي عندها تساقط الشعر، الناس اللي عندها شعر عاجز، الناس اللي عندها الخويات، الناس اللي عندها الصلع، جي ان شاء الله نصوبوا لك. ولكن نعلمكم امتى غيكون هاد ال soin. هاد ال soin هذا معجزه، نسميه soin ديال المعجزة، وغادي نصوبو ان شاء الله في فيديو. وحنا اللي بعاد كيف نديرو؟ فين بعيدة؟ قولي لي اختي فين بعيده. انا كيجيو عندي الناس من الرباط، من خريبكه، وحق الله العظيم البنات كيجيو عندي ناس من خارج كازا، كيجيو كيخصصوا نهار، كيجيو كيجيبها راجلها او كتجي هي كتصاوب، كدير النهار في الصالون وكتجي وكتبرع وكتمشي فرحانة وطايره بالفرحه وكتعطيني نمرتها كتقول لي كتعجبيني. والله العظيم شحال من سيده دابا كنعرفها تلاقيت معاها في الصالون كتبارك ليا العواشر وبارك ليها العواشر، ولا كانت شي حاجة تعيط ليا ولا خصها شي حاجة تعيط ليا. صراحة كنشكركم بزاف، بوسه لكم كبيرة الناس اللي تلاقيت معاهم واللي عمرني تلاقيت معاهم وكلشي. فالبنات مرحبا بكم والف مرحبا. donc البنات دابا الناس ديال انا في الداخلة خاصك تشد الطيارة تازه. مرحبا الناس ديال خارج كازا كاملين، العيون اختي يا اختي عزيزه عليا بزاف بزاف، ربي يخليكم ليا، شكرا لكم بزاف بزاف، ربي يخليكم والله. كنشكركم بزاف والله كتحشموني والله العظيم البنات كنحشم. اختي صيفطي ليا، مرحبا مرحبا، خصني نصيفط لك حتى الدريات يصاوبوا لك ال soin وال vapeur ونصيفط لك كلشي. فالبنات تحية لكم كبيره. ام مريم انا غير حداك وبافتخار كنحماق عليك، حتى انا كنحماق عليكم والله العظيم، وكنشكركم بزاف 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 بزاف. عرفتوا البنات انا normalement كنت غادي نشد شعري، كنت شهر كامل كنت غنبقى ديما شاده شعري بحال هكا باش ما تشوفوش الفرق، ولكن دابا انا ولفت شعري ديما مطلوق صافي ما قدرتش. اما كون كنت ديما جامعاه وصورت لكم هاد التصويره وشفتوا l'après كان يبان لكم فرق كبير، واخا هكاك بان لكم الفرق. شحال من سيده كتكتب لي commentaire ناري نار بيان، هاتي حبيبه ديالي غادي تشوفي شحال كتلبسي، مثلا XL خدي L، double خدي XL، double 3 خدي ال double XL. Donc double XL اخر حاجة تفكري فيها الا كنتي grande taille. Donc غنمشيو دابا les mariages. راه كنضرب الحساب الناس اللي غادي يعاودوا هاد ال live، غادي يجيو هاد الهضرة كثيره. يلا البنات، غادي نمشيو les mariages. ها نتوما les mariages، عندنا هاد ال mariage هو الاول، كيجي simple، كيجي بحال هكا. ها نتوما، وعندنا الخاتم اللي كيجي بحال هكا البنات. جوديا، الله يخليك، ال bracelet دوزتي فيه taille 10، مرحبا. بالنسبة ل taille 10، هاد المارياجات كلهم اللي غادي نبينهم لكم كلهم فيهم النمرة 10، يعني الحاضر يعلم الغيب. النمرة 10 والبراسليات grande taille راهم كاينين. ها انتم، خصني نكتبها حتى في التصويره ديال ال live باش نعلمكم كاملين. Donc هذا كيجي غزال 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 غزال، شوفوا معايا. ها انتم، ام سيمو ان شاء الله قريبا قريبا. شوفوا معايا، taille صغيرة كاينه حبيبه ديالي، كاينه taille 6 في taille صغار في المارياجات. كاينه البنات، كاينه 6 حتى ل10. هذا البنات كيما كتشوفوا الجديد ديالنا كيجي كبير، شوفوا معايا، فيه القياسات من 7 حتى ل10. ها انتم، من 7 حتى ل10. الا عجبك ما عليك تسكريني وتصيفطي لينا. غادي نمشيو ال mariage diamant، هذه النمرة صافي. كنتفكر البنات ال commentaire بزاف البارح البنات. ونسيمو، نعتذر نعتذر. من ساعة وال mariage شي حاجة تجي معاهم في اليد. مرحبا حبيبة ديالي، اش من ساعة بغيتي؟ يديك عامرة ولا هكا؟ السلام. هانتوما البنات كيما كتشوفوا، هاد الخاتم راه كبير عليا شويه، donc كيجي بحال هكا. شوفوا شوفوا معايا، كيجي بحال هكا، راه فيه القياسات من 7 حتى ل10، mais فيه من 7 حتى ل10. اكيد البنات، الناس ال10 غادي يفرحوا بزاف حيت هاد النوامر ما كتلقاوهمش. هانتوما شوفوا معايا كيفاش كيبري، شوفوا شو البنات هنا وراقيها. بغيتيها سهام bracelet ولا gourmette؟ هانتوما البنات كما كتشوفوا، غنمشيو الموديل شكل ثاني diamant، حتى هو هذا الموديل فيه من 7 حتى ل10. هانتوما شوفوا معايا، راه كبير عليا هذا، شفتوا. مرحبا حبيبه ديالي سهام. هانتوما. السلام. فيه من 7 حتى ل10. اللي كيبغي خفيف ظريف، شي حاجة حتى هو حتى هي شي حاجة راقيه. هانتوما شوفوا معايا، عطيتوني كاع خواتي كبار. لا هاي ضعافات وين البنات 8 ولا يلعب شحال ضعافيت. لا هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا، فين ما كنجي ما كنلقاكش في المحل، كنكون في الصالون مرة هنا ومرة هنا اختي. والله ما كنعيط لك ما كتجاوبي. كتعيطي في الواتساب ولا appel؟ واتساب. واتساب كنجاوب. ما جاوبتينيش. انا راه شاريه من عند ايات، شاريه من عندها شي دمالج وخاتم. لا بالعكس، البنات كلهم كيجاوبوا في واتساب. بلي ما قلتي ليا باقي معاش كتعيط بحال هادو ثلاثة، كنت خديت بحال هادو ثلاثة، ولكن بقى بان ليا قلتي لي دابا يومين غيدخلنا الجديد. ها انتم بقيت متبعة تدخل الجديد ودارت الاشهار ديالو داك الشيء. الساعة اللي دخلت باش عطيني نمرتك عافاك. 06. ها انتم البنات كما كتشوفوا هذا الموديل حتى هو كيجي خفيف ظريف، كيجي حتى هو. شو حيت هذوك الثلاثة اللي خديت نسيت ما جبتهمش معايا، بغيت نفس الديكور. دابا راه بان غادي نمشيو للعظم، على ما اظن ماشي نفس الديكور اللي خديت مع عندك داك النوبة. Vous êtes attirante sans maquillage. ما دابا دايرة الماكياج اختي، ما نكذبوش. هانتوما. 37. وسام. 96. اه، 77. en couleur. نونا، صبري شوية ما بين ما يدخل الربيع ديال بصح. ماشي الساعة عيط راه دابا. واحله في الديوانه. عيط لك الساعة اللي جابت. هانتوما. كيف ما كتشوفوا عندنا ال Cartier، شوفوا معايا ال Cartier. عيطتي عليا وجاوبتك وقريتي المكتب هانتوما. وما جاوبتيني. ياك؟ اييه. شتي؟ un bouquet اللي كنا كنجاوب. شوفوا معايا الخاتم الثاني عظم. انا شريت من شفتوا؟ عندك هذا وبغيت نزيد منهم. وهذا مرحبا بك. clou. شو البنات، ال Cartier والعظم وال clou mariage. مرات لك المحل عامر نقدر ما ندوبك، ولكن une fois يخوى من عندي نصيفط لك audio ولا نعيط هانتوما. عليك. ال clou، ال Cartier والعظم mariage. شوفوا كيفاش كيجي خطير رائع. غادي نمشيو ال mariage خفيف ظريف. اذا خصني كنشجعوا معايا. شوفوا معايا خفيف ظريف. هذيك خفيفة. هي ثلاثه، ولكن بان ليا ماشي هاد الزواقه هذه هي اللي عطاتني اللي عندي. شحال نمرة الخاتم ديالك؟ انا دابا عطاوني كلشي 8 وكاع 8 ولاو كبار عليا كلهم، ما عرفتش علاش. بصح ضعافيت والله، كان 8 كيجيني شوية مزير. ها انتم شفتوا داكشي علاش كيبان لك كيلعب في يدي. كيف ما كتشوفوا. داكشي اللي مشى ليا. تعوضي. remplacer. مرحبا بك. قالت لك؟ شويفه، بغيت collier هذا المهم. قالت لك ام مريم حتى البنت اللي كاينه ظريفه، سلمي عليها وقولي لها انا اللي جبت بنت صغيرة تقبتي ليها ودنيها. ربي يخليك. عرفتي عندها بنتها 6 شهور. اه، تقبت واحد البنت. عاديك. فالبنات انا وصلت لها ام مريم، انا وصلت لها التحية والسلام. تبارك الله عليكم. الله يبارك فيك حبيبه. ياك المهم جاوبناك في الهضره، غير لا. طلعتي الفيش واحد هز لك التليفون. المهم كوني هاني، حنا راه بارك الله فيك، كنجاوبوا. بارك مرحبا الله. بك. الله يحفظكم. مرحبا. دابا أنتم. هذا شحال داير اختي؟ donc ها نتوما كاين الخفيف ظريف، كاين عاوتاني ديال العظم. شوفوا معايا هاد الموديل ديال العظم. هكا كيعجبني اللي كيسمحوا. انا كاينه اليوم، راه كاينه البنات، صافي انا ما نمشيش للصالون، انا اليوم كاينه في المحل. مرحبا بكم والف مرحبا. ولكن راه ها انتم شوفوا معايا كاين العظم diamant مربع. بالنسبة للمارياجات الثمن ديالهم 60 درهم، المارياجات الثمن ديالهم 60 درهم. حيت دابا غنسافر. شوفوا معايا اي موديل عجبك مالك غير سكريني وصيفطي لنا على الواتساب. يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي، دابا غادي نمشيو موديل رائع ديال les ensembles. واحد السيدة قالت لي والو اختي بغينا les ensembles، واحد l'ensemble سطاني رائع. كي جاك؟ راقي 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 راقي. شوفوا معايا، شوفوا معايا، شوفوا معايا. اول حاجة كاين الخاتم، اكيد فيه القياسات. ها انتم الخاتم فيه القياسات. كاينه ال gourmette، ال gourmette اللي كتجي راقية راقية وسطاتني. ها انتم. السبت جيت وما لقيتكش ودفعت الصحه. مرحبا حبيبه ديالي ام هدايه، مرحبا بك وبصحتك وراحتك والف مرحبا. ها انتم كيف ما كتشوفوا ال gourmette باش قلتها، شوفوا معايا كيفاش كتجي. غنقرب لكم اكثر باش تشوفوا ال gourmette كيفاش كيجي. طوينكات، شوفوا كيفاش كيجيو هاد الموديلات. راه شوفوا راه تماما تماما كاينه في الذهب، وكاينه العلاقة pendentif ديالها مع الضو بزاف. اختي ما كرهتش نقصو الضو، راه والو ما كيبينش ليا مزيان. المهم اللون ديال الذهب ملي كان بعدا كتبان اللون ديال الذهب. شوفوا l'ensemble كيفاش كيجي. هانتوما. هاي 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 على سنة كلشي كيشكر فيك. قالت لك الله يسهل عليها عليك انت. قالت لك الله يعمرها دار ظريفه. مازال غادي نجي، البنت ظريفة بزاف. خديت ال Michael Kors من عند البنت، وخديت من عندها طقم الغافينيتي والخميسه ديال اليد، الله يسهل عليها، ظريفة بزاف. هي هي هي، تحية لك هند، تنشكرك، شكرا لك بزاف. سهام، كاين ال sautoir؟ اكيد كاينين جوج موديلات ديال ال sautoir اللي طالعين دابا tendance. شادي فاطمه، سلام، ça va؟ لاباس؟ سلام حبيبه ديالي، انا يلاه دخلت، مرحبا بك وفلتي شحال من هضره. هانتوما هاد l'ensemble هذا اليوم معنا جديد، عندنا الخاتم، عندنا الطوينكات اللي كيجيو طويلين وفنين البنات، عندنا ال gourmette وعندنا السلسلة ال pendentif ديالها. بالنسبة للثمن ديال هاد l'ensemble، الثمن ديالو 170 درهم البنات. كيجي ensemble راقي و classe وموديلات ديال الذهب اللي كنجيب لكم جديد، شي حاجة كنجيبها لكم جديده، خاصكم تعرفوا انهم راه حتى هي في الذهب راه جديده، باقي ما بيعاش. donc دابا غادي نمشيو، يا سلام على الزيكزاك. هاد السيدة قالت لي طيحتي البقه اختي على الذهب. ها انت شوفي، تقولي مازال قد يشري الذهب. ها انت حبيبه ديالي، سلام حمزه، ça va؟ لاباس عليك؟ ها انتم البنات، عندنا الخاتم ديال الزيكزاك، ها انتم فيه القياسات اكيد، ها انتم فيه القياسات. عندنا ال bracelet ديال الزيكزاك، ما حاطينش الثمن ديالو. donc البنات، واي هاد l'ensemble كامل 150، والله الا. donc البنات، كيف كتشوفوا، شوفوا معايا ال bracelet كيفاش كيجي، طوينكات كيفاش كيجيو. شوفوا السداده ديال الطوينكات، هانتوما شوفوا البنات السداده ديال الطوينكات. وعندنا la chaîne البنات كيفاش كتجي، شوفوا مع الحمر مع الضوء ما كيبينش ليا ال plaqué، عباد الله. هانتوما مازال الخضر شويه، المهم راه الصفر ديال موديل ديال الذهب. دابا شوفوا معايا اللون ديال، شفتوا البنات مع الحمر ما كيبينش، شفتوا البنات، شفتوا مع الحمر ما كيبينش ليا مع الكاميرا. donc البنات، كتجي خاتم فيه القياسات، bracelet la taille standard، كيجي مع اي taille كيف ما كانت يديك، رقيقه او عامرة او ضعيفه. donc البنات، الزيكزاك كيجي رائع وكيجي غزال غزال غزال. هانتوما، والثمن ديال هاد l'ensemble 150 درهم، bracelet، خاتم، طوانك وسلسله، الثمن ديالها كلشي 150 درهم. صراحة هاد الاثمنه، انا صراحة كنمشي بزاف، كنكون بعض المرات في المحلات كندور، انا كنعرف السوق كيفاش داير، كندور القصاريه وهذه، كنشوف الاثمنه، كنسول، كنلقى اثمنه مناسبه. عرفتي كنقول شي ensemble كيقول لي 270، 250، كندير فيها زعما فين غادي، فين طالع؟ يعني اثمنه كيديروا خياليه. donc عند وصال الناس راه اثمنه والله العظيم عن تجربه، وسولوا وجربوا، راه ثمن مناسب. سلام من الفا، مرحبا بك. غادي نمشيو l'ensemble بالشكل الثاني، غادي نمشيو لي غتكون شي حاجة top، شي حاجة غزاله. الرادكم اللي كيجي رقيق من الفوق وغليظ من التحت من الوسط. هانتوما اكيد هذا راه كاينين في موديل ديال الذهب تماما، كيجي غليظ l'acier اكيد، bracelet، gourmette مع السلسله، الثمن ديالها 100 درهم البنات، ثمن 100 درهم. شوفوا معايا الخدمة ديالها، رادكو غليظ، عرفتوا البنات؟ بارك علينا اختي وسام، اختي راه شي حاجة top، شي حاجة مليحه، شي حاجة مريبه البنات. كتلبسي، عرفتي سكشيطه ولا شي مناسبة وتلبسي فيها هادشي، ناري ناري ناري، فينا تبان شي عروسه، هاكو هي فينا تبان. انتي شوف، عرفتي راه كيبانو ذهب، راه كيبان شي ذهب ذهب. غادي نمشي واحد الموديل ديال الذهب اكيد، مغربية وافتخر. اياه الحبيبة ديالي، ملي كتلبسي راه كيبان الذهب ذهب. ناري على موديل البنات اللي غادي نوريكم عاوتاني، موديل خطير، شحال هادي ما وريتكم، اليوم غيكون ان شاء الله الجديد. وعدك غادي نمشيو لهاد l'ensemble هذا، صافي بركة بركه. هانتوما كيف ما كتشوفوا، كاين اللي كيبغي داكشي خفيف. هانتوما البنات كيما كتشوفوا ال bracelet، هانتوما ال bracelet. كيجي بحال هكا خاتم والطوينكات، شوفوا السداده ديال الطوانع، ها انتما السداده بحال هكا وسلسلة ال pendentif. هادو اكيد l'acier. الثمن ديال هاد l'ensemble هذا 130 درهم، bracelet طوانك وخاتم والسلسله وال pendentif 130 درهم. كيبقاو حبيبه ديالي مغربية افتخر. ها هي جاوباتك السيدة ام مريم، حتى هي زبونه ديالنا، مرحبا والف مرحبا. donc البنات بالنسبة لل plaqué or او اكثرية البنات l'acier ولا XP كيبقاو هما ما تعطيهمش الريحة بزاف، الريحة بزاف لا l'alcool كتكثري عليهم وكتحكري على داك l'alcool، لا لا حبيبه ديالي. انا عندي شي ensemble ات وحق الله العظيم شي سنات حتى هما كيتقطعوا، حتى انا كنقطعهم. بحال البارح هزه بيش بيش، هزه البشيشه ديالي، يلا هزه ويتجر ليا بيديها السلسلة اللي كنت لابسه البارح، الا شفتوها في التصاور، جرتها ليا هكا بيديها تقطعات ليا مع بقى كانت مع الضارب. donc البنات غادي نمشيو ensemble شحال هادي ما وريتكم ديال les boules. هانتوما شوفوا معايا. نعم الثمن مناسب. خديت الرادكو المضفور عندك ب 80 درهم ولقيته في واحد الصفحة ب 140 درهم. الله يرزقكم من واسع ويبارك لكم في تجارتكم. ربي يخليك حبيبه ديالي جوديا، كنشكركم بزاف. بصراحة انا دائما كنمشي على واحد المثال ديال قليل ومداوم ولا كثير ومقطوع، هذا اهم حاجة عندي. والحمد لله ملي كتجي عندي وكتقول لي السيدة بحال هكا ولا دعواتكم اللي كتدعيو معايا، والله كنفرح بزاف. وانا كما دائما كنقولها لكم انا واقفة بالدعوات ديالكم، ملي كدعيو معايا راه كنفرح بزاف وكنزيد القدام، والتشجيعات ديالكم كتخليني دائما نجيب لكم الجديد كل يومين كل 3 ايام. كنشكركم بزاف، gros bisous لاي سيده اللي كتفرج فيا. donc نمشيو دابا الخاتم ديال les boules، l'ensemble ديال هذا ديال الصدر الاحمر ما كيبينش هكا. هانتوما كيف ما كنشوفوا عندنا الخاتم ديال les boules. شوفوا هذا البنات تماما تماما كاين في الذهب اكثر من عامين، والله باقيين هما من ولدت، والله العائلة كيصحابهم ذهب. وياه انسان يحافظ اكثرية الناس يحافظ احسن. واخا يكون عندك ذهب ما خصكش تشقاي به، حيت الا تشقيتي به غادي تشرط لك بزاف الامور. ديما ما تبغي تشقاي لبسي les gants. هانتوما عندنا طوينكات، شوفوا معايا الطوانك طوينكات، شوفوا السداده كيفاش كتجي. شفتوا البنات السداده؟ عندنا السلسلة وال pendentif، راه ممكن تبدلي السلسله. شوفي السلسلة كيفاش كتجي وال pendentif ديالو كيفاش كيجي. شفتوا البنات كيفاش كتجي غزاله. كيمشي الخاتم والطوانك وال gourmette، ثمن 150 درهم البنات. هذا ديال les boules. شحال ديال البنات ما دخلناهم. هذا موديل رائع كما كتشوفوا، 3 pièces 150 درهم. كما كتشوفوا 3 pièces 150 درهم. هذا كيجي classe، كيجي راقي خفيف. او لا لا يا اختي، يا اختي اليوم جبنا لكم موديل هذا كاين اختي انت. هذا البنات كاين في الذهب. البنات اللي شافوه قولوا لي. انتم الخاتم فيه القياسات، اكيد اي خاتم فيه القياسات. هانتوما طوينكات، هادشي كيفاش كيجي gourmette. شوفوا ال gourmette، شوفوا الالوان، موف، حمار، الاخضر، ليموني، البيج، يعني غير الوان ديال الربيع كلهم. شوفوا معايا، شوفوا الالوان، bleu marine، صفيفار، شوفوا الالوان الرائعة. شوفوا معايا، هانتوما شوفوا معايا اللوينات، السلسلة، ال gourmette، طوينكات والخاتم، ثمن 150 درهم البنات. شوفوا معايا رائع، شوفوا معايا منت. لوينات، تلبسي شي جليلبه خفيفه، تلبسي شي كسيوه، تلبسي. دابا كنجيب لكم سلعه ديال الصيف باش تكونوا عارفين، سلعه ديال الربيع، بغيت نقول ديال الربيع. البنات، غادي نمشيو ensemble ديال 3D. عندنا bracelet ديال 3D، غنوريكم bracelet ديال 3D. هانتوما عندنا خاتم ديال 3D، عندنا طوينكات 3D. نهار السبت جديد ديال 3D فني، vraiment روعه روعه، عرفتي راه تحلفي عليهم ذهب. هانتي شوفي معايا، وعندنا السلسلة وال pendentif ديال 3D. هاد l'ensemble هذا كله شحال الثمن ديالو؟ 130. 130 درهم اختي، 130 درهم. عرفتوا الناس راه ثمن مناسب بزاف، 130 درهم راه غزال اختي. تمتعي ليا مع راسك، لبسي وتمتعي ليا. هانتي شوفي الخاتم وال bracelet 130 درهم. عرفتي شوفي الناس راه تماما كذاب. شوفوا الخدمة ديالو بلا فيلتر، شوفوا بلا فيلتر بلا والو، اللون ديال الذهب لاصي اكيد. غادي نمشيو كافيه، bracelet والخاتم والطوينكات والسلسله. هادي كتجي خفيفة ظريفه. شحال الثمن؟ 130. 130 درهم. كيجي ensemble خفيف ظريف راقي كافيه. déjà هذا راه كاين حتى هو في الذهب، الثمن ديالو 130 درهم. غادي نمشيو sautoir. البنات اللي وصاوني على ال sautoir، واي كلشي اكثر باغيين السوطوارات، غنلبسو لكم. بالنسبة لل sautoir كيجي Cartier. اول حاجة غنوريكم عن قرب باش تعرفوا، كيجي Cartier من هنا فيه ال bronze، l'argenté وال doré. هانتوما كيجي بحال هكا كما كتشوفوا، كيجي sautoir من هنا البنات، كيجي بحال هكا. شوفوا هذا الثمن ديالو 80. 80 درهم البنات. اختي تبارك الله ما عرفتش شنو نختار، ملي كنكثر عليكم السلعة بزاف د الموديلات كتخربقوا ليا. انتم البنات شوفي الموديلات كلهم غزالين بصراحه. شوفي الموديل صراحة انا صراحة انا نيت اختي تخربقت دابا في هاد اللقطه، ما عرفتش اش نقول لك اش تاخذي، حيت بصراحة اي موديل كيسطي، اي موديل ملي كتشوفيه كتشوفي موديل اخر كينسيك في الموديل الاخر. صراحة موديلات غزالين وزوينين، كاميرا بحالي بحالكم اكيد انا هادشي كيسطيني اختي، حتى انا راه كنهتم بهادشي، و intéressée ديما بال plaqué موديلات اي حاجة بحال هكا، كنعمر يدي ونضيضرات والمكانة وهاد، كنحس بواحد الراحة ملي كنكون لابسه ودايره ça va وداكشي راه بزاف. هانتوما البنات كما كتشوفوا 80 درهم، وعندنا حتى ديال الساروت حتى هو كيجي زوين والثمن ديالو حتى هو 80 درهم. ورينا gourmette ديال les boules ما بينتيهاش، لا حبيبه ديالي ensemble كيمشي لا les boules. كاين شي gourmette ديال les boules ما كايناش كاع. طار اختي طار، ان شاء الله حتى من بعد ان شاء الله. دابا حاليا ما كايناش ديال les boules عادية. بالنسبة للكورميطات اللي خفاف بزاف منكم قالوا لي كنبغيو نلبسو مع المكانة ما كنعرفوش، عطيني المكانة اختي. هانتوما البنات غادي نمشيو لغادكو الضفره. هانتوما شوفوا عرفتي الاحمر ندير بحال هكا باش يبان لكم ال qualité ديالو. هانتوما كما كتشوفوا ديالك ما درتيه؟ لا. هانتوما البنات كما كتشوفوا مبقاش فيها حال صفرا. ولا ال Cartier فين؟ وقيلا فين. هانتوما البنات كما كتشوفوا نعطيك وحده اخرى. نشوف. هانتوما البنات هذا كيجي ويبين بعدا باللون. هذا الثمن ديالو سامي 80 درهم. هذا ensemble gourmette. سنيسله كيجي الثمن ديالها 80 درهم. ورينا اختي الساعات، كلشي كيقول لي ورينا الساعات. donc الاخرى مشات. كاينه في الطوموبيل. الطوموبيله كاينه، ندير لها الفيراج. وعيطي ليها. donc البنات، اول حاجة بالنسبة للساعات غنوريها لكم بحال هكا. ها نتوما الامكا، ها نتوما هذه ال Cartier ديالها. شوفوا معايا الموديل رائع. عرفتي البنات، ماما واخده الصفرا ملي شافتها قالت لي دابا شنو غندير؟ زيت vraiment زوينه. شوفوا معايا كيفاش كتجي Cartier حتى في الكرونوات، حتى في كلشي البنات، كتجي top، كتجي غزاله غزاله. وكتلبسيها مع البيض وال doré، حتى لما كانش عندك مع البيض vraiment كتجي زوينة و attirante في اليد. كتجي غاتكو بيضة صفرا بيضة صفرا. ها نتوما. وبالنسبة اللي يديها عامرة راه تجيها، واللي يديها صغيرة راه كنقصوها لك. ها نتوما كيف ما كتشوفوا. بالنسبة للناس ديال خارج كازا، بغيتي نصيفطوها لك بحال هكا، بغيتي نشدوا لك العبار وكنقصوها لك، كنصيفطوا لك حتى الزيادة ديالها. donc كيف ما كتشوفوا فيها النهار، فيها الكرونوات، فيها كلشي البنات. copie هاي copie اكيد البنات. بالنسبة لواحد الحاجة البنات، هادو الطوانك ديال Cartier، طوانك ديال Cartier. شوفوا معايا شحال الثمن ديالهم. شوفوا معايا موديل ديال الذهب. شوفوا معايا موديل ديال Cartier، طوانك Cartier، حتى في اللون Cartier، فيه البيض. شوفوا البنات فيه البيض والصفر. شفتوا عرفتي كيبان لك ذهب ذهب. الثمن 40 درهم البنات. gourmette ديال الخاتم اللي في يديك ناخذهم. فاطمة حبيبتي ما فيهاش ال gourmette، l'ensemble كيخرج بلا gourmette، ولكن حنا اصلا déjà ما بقاش عندنا ال gourmette ديال دابا حاليا مقطوع ديال les boules، ما كاينش تسلسل، ما كاينش والو، حتى شي ensemble ما بقى ديال les boules. les boules دغيا كيطير حبيبتي، ما كيبقاش. غادي نمشيو غنوريكم هكا احسن. ها انتم كيف ما كتشوفوا عندنا ديال ال Cartier اللي وريتكم دابا. ها انتم البنات كما كتشوفوا، راه كما قلت لكم دائما راه grande taille بالنسبة للصنطه، واللي يديها رقيقه بحالي راه كنقصوها لك كتجيك قدك. هذه ال doré مع marron في الرادكو، كيجي وحده doré وحده marron. ها انتم شوفوا معايا، شوفوا عرفتوا البنات غزاله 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 بزاف بزاف. كتجي top، كتجي doré marron doré marron. اييه معايا. ها انتم البنات كما كتشوفوا هذه الامكه Cartier الكبيرة. بالنسبة للثمن سمحوا لي بزاف ما كنقولش الثمن. بالنسبة للثمن ديال المكانة الامكه غالكو الثمن ديالها 800 درهم. كاينه الكارتي والبرونز والدوغي والمارون. عندنا ال Cartier الامكه ال grande. ها انتم البنات الثمن 600 درهم. بالنسبة للبنات اللي كيبغيو الرادكو ها هما، وكاين اللي كتبغي عاوتاني الصمطه ديال المكانة، صمطه المكانة ها انتم نفس la marque الامكه. هذه هي صمطه المكانة كما كتشوفوا الثمن 700 درهم، ثمن 700 درهم. عندنا ال Guess اي قلت la marque ولا لا اللي كتجي حصيره. ها انتم الثمن ديالها 900 درهم. هذه classe. عندنا نفسها نيت، هي مدورة نفس ماركة حصيره العيبات. هذه كتجي classe حتى هي 900 درهم. هادو ال high copie. عندنا العجيبة، مكانه العجيبة شوفوا كيفاش كتجي. عندنا حتى ديال 150 درهم ديالها. هذه الثمن ديالها البنات 600 درهم. ال high copie شي حاجة اللي مزيانه ماشي العادية. هانتوما ملي كنقول لكم البنات ال high copie ما كنجيبش لكم اللي فيها راسي وكنقول لكم هذه راه copie، كنقول لكم ال high copie vrai. فالبنات هذه راه ال high copie، هانتوما 600. هذه البنات ال Cartier ديالها ال MK. اكيد كنقصوها على قد يديك، الثمن ديالها 600 درهم. هذه كتبقى معاك signée بحال خديتي original. عندك راكم عارفين الفيزاتشي، كنحاول نقولها بدغيا دغيا دغيا باش ما يسمعش الروبو. هانتوما ال doré وال tableau ديالها doré. شفتوا عندنا الطابلو ديالها noir، شوفوا معايا تمام. الطابلو ديالها خضر ملكي. هادي البنات كطير، هادي vraiment زوينة زوينة، دائما دابا كاينه disponible. هانتوما بحال MK basique، هادو الثمن ديالها 800 درهم. عندنا la marque هانتوما البنات الطابلو ديالها بحال الرخام. شفتوا البنات كيفاش دايرة، كاع التفاصيل ديال الاصلية بحالها. شوفوا معايا الثمن 500 درهم، هادي 600 درهم البنات. نفس شفتوا ال doré ولا argenté فيها، كتشوفوا ال chrono ها هو راه خدام. اي حاجة خدامه في ال high copie. هانتوما حرت شنو ناخذ. هانتوما كاينه حتى ال serpent، تحية ال serpent البنات. هانتوما l'adresse كنخلي لكم دائما في رابط الفيديو، كنخلي لكم دائما رابط الفيديو فيه العنوان، كنعت لكم كازا في شارع القدس عين الشق حدا la CNSS en face مع البنك الشعبي. كتطلعي مع البنك الشعبي الدورة الاولى على يديك اليمين كتلقاي المحل شي وصال، محل خاص بال plaqué or، محل خاص بالبيجامه. مرحبا الف مرحبا. غادي نلبس لكم هادي. serpent البنات، الناس اللي شافوا ال story ديال serpent العالم قالت لك ما تبقايش تبيعي للحنش وال tigre، احترمي الناس اللي عندهم فوبيا. وانا جاني diamant لحتو في اقرب poubelle. bizarre bizarre، هادشي راه كيتباع بملايين. هانتوما هادي ال serpent، شوفوا كي دايرة، كتجي دايرة على الايد standard. شوفوا معايا Cartier، ال Cartier ديالها ثمن 900 درهم. هذا البنات 900 درهم. الا بغيتي البواطه originale، الا بغيتو اي ماركة بواطه originale، بغيتوها cadeau او ليك او عيد ميلاد، فالبنات كتبان originale اكثر الا كان مع les boîtes وكانوا مع les accessoires ديال original. donc البنات راه دائما كنقولها لكم، المكانة كتخرج بوحدها، كنقول لكم الثمن ديالها. وإلا بغيتو بواطه originale ديالها، اما خصوصا ماركة Cartier، فالبنات كيخرج مع السي دي، كيخرج مع كلشي les accessoires ديالها تماما. يعني الا بغيتيها حتى تعطيها cadeau، والله الا والله العظيم البنات يحسب لي اصلية. donc دابا غادي نمشيو هانتوما. وشحال من سيد، شحال من وحده خداتها على اساس اصلية، خداتها غالية بزاف شحال من المكانة، فالاخر كتجي كتلقاها copie. شحال من وحده، وكاين اللي عارف كاين اللي ما عارفش، وقليل فاش يعرف قديها عند المعلم وما يعرفهاش، حيت قليل ما خصوصا الا كانت مخدومة high copie بحال هاد qualité، صعيب باش تعرفها واش اصلية ولا لا. donc البنات ها نتوما كيف ما كتشوفوا عندنا ال MK ال Cartier، شوفوا معايا كيفاش كتجي. عندنا ها نتوما البنات شوفوا معايا ال Cartier ديالها، هذا موديل، شوفوا معايا هذه Cartier الوسط هنا صفر وهنا ابيض، والجناب صفر وهنا جناب ابيض كما كتشوفوا. الثمن شوفوا معايا طابلو خضر، خضر ملكي وصفرة كاملة. الحجيبه حبيبتي الغافينيتي حبيبتي كنت غادي نجيبهم، غير هي تزادوا في الثمن بزاف. donc وياسيها الا بغيتي نجيب الغافينيتي نجيبهم ان شاء الله، غير هما جاوني زايدين شوية في الثمن، اما راه كاينين مخدومين ديال بصح ولاستي. واش اوتوماتيك؟ بالنسبة للاوتوماتيك كنحاولوا نتفاداوهم حيت فيهم مشاكل بزاف، كيجيو كيطفاو على غفلة ولا شحال من حاجه. اللهم خدي حتى الحجر تتبدليها مرة في 3 سنين، يعني احسن. واخا، donc البنات، كيف ما كتشوفوا عندنا ال MK كتجي doré. ها انتوما كما كتشوفوا الثمن ديال هاد 3 الساعات. 700. الثمن 700 درهم. كيف ما قلت لكم، هذه Cartier وهذه Cartier بحال بحال في كل شيء، غير هي السمطه هنا doré وهنا بيض وهنا بيض وهنا doré. شفتوا؟ وهذه كتجي doré والطابلو ديالها خضر ملكي. بالنسبة للبنات اللي كيسولوا على الارقام الواتساب ديالنا، تواصلوا معنا على الارقام ديالنا اللي حاطه لكم دابا épinglée. ها نتوما نمشيو نوريكم. ها نتوما كيف ما كتشوفوا، هذا هو ال live ان شاء الله لكم دابا épinglé. هانتي غديري بحال هكا، ياك؟ هذا الناس اللي حاضرين معايا دابا في ال live. ها نتوما المحل، النمرة ديال الواتساب الخاصة بالمحل ديال plaqué or هو هذا. المدن، الثمن ديال التوصيل الناس ديال خارج كازا وكازا، والرابط ديال العنوان ديالنا ها هو. ها نتوما الانستغرام، المعلومات، ها نتوما العنوان، الرابط، الفيديو. اتوركي لهنا، ياك؟ البنات، بالنسبة للعنوان ديال المحل ديالنا، حنا البنات في شارع القدس، عين الشق. كيف ما كتشوفوا ها هو، ها هي la CNSS، en face معاها مصرف في المغرب. ها هي هاد الطلعة البنات ديال البنك الشعبي interdit. انت من الناس. وبالنسبة لهاد الطلعة هادي، كيف ما كتشوفوا، هادي قهوة ديال كيوتو، ها هو ماكدونالد، ها هي مخبزه ديال الاناره الحلويات، ها هي كاينه هاد الطلعة هادي. غتطلعوا معاها على يديكم اليسر. ها انتوما الدورة الاولى على يديكم هي كاينه جوج اليسر. طلعات. المحل ديال البنك ديالنا. الشعبي. هو اللي على اليمين، اللي ال bâche ديال الازرق، يعني كاين فيهم جوج طلعات. donc كاينه جوج طلعات، اللي طلعت عليها دابا واللي على البنك الشعبي. فالبنات، مرحبا بكم والف مرحبا. راه محل en face مع محل، هذا هو المحل ديال plaqué ديال البيجاما وهذا محل ديال plaqué or. donc البنات، مرحبا بكم والف مرحبا. خصاتكم اي حاجة لا راس العين، الا خصاتكم اي حاجة بالنسبة للطوينكات، ال gourmette، قولوا لي اش خاصكم. مرحبا بكم، نهاركم مبروك، gros bisous. ان شاء الله ما غاديش ننساكم في ال soin اللي درت وشفتوا ال résultat. ان شاء الله اكيد نهار اللي غادي ندخلوا للصالون غادي ندخلوا لكم بواحد الثمن اللي جد مناسب باش ان شاء الله تدوموه وتشوفوا ال résultat، واي سيده ان شاء الله غادي تلقى ان شاء الله le résultat والنتيجة ديالها البنات ان شاء الله على يد الصالون ان شاء الله. donc غنقول لكم السلام عليكم، نهاركم مبروك، bye bye.